هلا، شلونكم؟ شخباركم بنات؟ رمضان كريم. بنات، راح اسوي دولمة. عندي هنا باقلة محضرة، وهذا البصل واللحم، هذا ورق عنب أنا مجهزته من الصيف من الشجرة مالتنا طبعا، وهنا محضرة هاي الجدرية وعضوض بيها ولهانة، وهاي الحباشات. راح اشوفكم محضرة اني معجون وهاي الشغلات، راح اشوفكم شلون اشتغلها، ان شاء الله تعجبكم بنات. بنات، هنا أنا عندي بوتيتا أنا مقطعتها حلقات، راح أصفطها بالجدر. شوفوا، أضيف عليها باقلة، طبعا هذا موسم الباقلة، بعد هي ماكو أطيب منها. عندي هنا 2 فلفل حار أضيف له. بنات، هاي ثرمت اللحم، وهنا حطيت زيت، وهذا البصل ثرمته، راح اثرم ثوم. هاي عندي ثوم كم فص، وعندي شبنت مجمد راح اثرمه. هنا طبعا بنات فلفل دارة بارد، اثرمه ويا الحشوة يعطيها طعم من تفور، وهم يعني اخلي وياها انا باللف. هاي طريقة للطماطم، شوفوا الطريقة ايش قد حلوة. بتع بنات، هاي كملت ثرم الحبشات مالتها، وهاي عندي فلفل اسود وكركم وبابريكا اضيفه عليها. هنا أنا عندي حامض الليمون لامندوزي اضيف عليها وجبة. طبعا بنات ما قلت لكم اني هذا التصوير اليوم الموبايل مالتي جديد، بعد ذيك الكاميرا كان موبايلي مو زين وعطلان، التصوير مالتها مو حلو. شوفوا لي تصويرها شلونه. هنا راح اخلي شكر حتى يعطيها طعم. انا ضفت كشمش، وراح اضيف ملح. هنا شوفوا هاي المحاضرة، هاي القضايا مالتي كلها ثرمتها. هسه حشوفكم شلون اخبطها بعد، بس احط التمن. هسه حخليه دبس الرمان، وهنا أنا عندي معجون اضيف الحشو واخبطها. انا حاطه اللحم، حاطه البصل، الشبنت ثرمت لها، ما ثرمت لها كرفس، وراح اشوفكم شلون راح تطلع. طبعا انا قلت لكم اشتريت موبايل جديد، ما اشتريت، جاب لي اياه حمودي سودا عليه هديه مال عيد الام، وان شاء الله يا رب يوفقه ويعطيه الصحه والعافيه ويرزقه بحق محمد وال محمد. بنات ادعوا لي وياي، ان شاء الله يوفقه ويهنيه بحياته. شوفوا هسه هذا التصوير اليوم بالجهاز الجديد، ان شاء الله يعجبكم يا رب، يصير هذا الجهاز فاتحة خير علي وتصعد قناتي. هسه هاي كملتها قضاياها كلها حباشاتها. هنا أنا راح ألف، أنا البصل مسويته، نظفته ومحضرته مثل ما تشوفون. فتح هذا جميل. هاي الطبقة الأولى بنات، هم راح أرش عليها باقلة. زين، هسه حخلي الفلفل، أنا مجهزة فلفل. بنات هاي عندي ورق عنب أنا جمعته من الحديقة بالصيف وجمدته بالفريز. شوفوا بنات. عندي واحد ما ياكل لا سلق ولا لحم. اشتغل. بنات شوفوا هنا عندي سلق، لهانة، ورق عنب، كل واحد يحب شكل. طبعا هنا انا ايش راح اسوي؟ راح اخلي هاي الاشياء انا اللي طلعتها. شوفوا بنات، واضيف عليها باقي. شوفوا الجدر شلونه وجماله، يا جماله. بنات هسه جدار العجين، احنا يوميا نخبز عصر، ما ناكل خبز من هنا على فرن. طبعا بس برمضان، باقي الايام لا ما اخبز، بس يوميا 15 قرصة السحور والفطور. بنات هسه حطيتها على نار تقريبا صار ربع ساعة، اطلع ميها، راح اضيف لها هذا المعجون قليل، يعني شغلة قلاص مو هواي، شي بسيط. شوفوا منظرها يجنن، والريحة طبعا فد شي. جنن. بنات شوفوا هاي بعد ما ستوتها هسه حقلبها شوية هذا الجدر. شوفوا حبايبي، ان شاء الله يا رب يساهمكم العافية.